لا بنقف ضدك. يجوا الالويه كامل هذول اللي يعطوا علي سيف هنا اسمع يجوا يوقفوا اليمين. اسمع ها اسمع الله يرضى عليك. الله يرضى عليك. اول حاجه لازم تعرف انا كحزام امني ما يحق لي شوف اني اذل الانسان او اعترض الانسان. فهمتني؟ ايوه. يعني مش بكيفي انا. ايوه. ولا بمزاجي انا بجيب اعترض باي حاجه اعترض انا. ايوه. انا الشيء اقول لك يا علي سيف انا بصير بعدك يا اخوي. خلاص بتصير بعدي. اسمعني لحظه انا اكلمك. انت هيلي وعلى عيني وراسي وما جري عليك جري علينا. اكيد هذا الامور عادة. نحن كلنا انا هذه خلافات عاديه لا بطرحك ولا بطرحك. بس الشيء اقول لك حاجه يا اخوي. يا بن سيف. ايوه. المهم ايوه معك ارسل. انا بصير بعدك يا اخوي تمام. ايوه. اشتيت تنزل انت وانا بشلك لعند التركي. ايوه. ومدير الامن وفضل حسن والقياده كلها واسمعهم. أيوة. ان قالوا هذا الرجال وضاع هو لوحده. ايوه. احنا مش معترضين. ايوه. ولا عندنا توجيهات ولا عندنا اوامر. ايوه. لك عهد الله بوجه القبيل اني رفع ابوها النقاط كلها الى المحفر معكم تشتغل هي. ما لا خلاص انا شوف اسمع دحين اجوا القبائل شوف يستدموا مع العساكر حقه فديت انا وقفت عن قطار. ما اسمعك يا بن سيف الصوت يضيع. اقول لك اجوا القبائل كلهم تمام ولا لا؟ الو يا علي اخوي. ايوه معك. ماشي سمعتك والله. شوف اقول لك اجوا القبائل الان معترضين كلهم فوق العساكر تمام ولا لا؟ اجينا نقول لهم احنا ما ندور مشاكل وما ندور فتن. وقفوا خلينا نشوف القائد حقهم. اتواصل مع عمي حسن مسكر العمليات حقه. يا بن سيف انا دحين هديت مشكله. ان كان انت تقول للافراد حقك انسحبوا تمام ولا لا؟ في الويه ممكن الويه بيجوا يداهمون هذول القبائل ولا يتصرفوا معاهن بدون اي مشاكل. يجوا الالويه هذول يجوا يوقفوهم يا اخي. هذول يقول لك القبائل دي احنا معترضين على بلادنا لا يحكمنا لا وضح عمر ولا غيره اللي شان يجي. فاهمني؟ انا ما ادور مشاكل انا ادور الاصلاح بينكم. اذا تدور الاصلاح بيننا يا علي سيف. ايوه. قال كيف تكلمني الان انا كرجل دوله تقول لي رفع اصحابك؟ ما وقفهم. ولا تجيش تقول لي انكم انتم قبائل ولا تطلعون مثلكم مش قبائل. الا قبيلي انا تمام. اقول لك انا اعطيتك الحل الانسب لك. لان عصام عبد الوهاب اسمع يا بن سيف. لان عصام يتكلم مع الناس والقبائل. ايوه. ان المعترض الوحيد وضح تمام. ايوه. تسمعني؟ ايوه معك اسمعك. ايوه. اسمع اخوي ان المعترض الوحيد وضح تمام. ايوه. باي حق انا اعترض صلي علي حق يعترض. انا الذي اشتيه منك الان. اسمع خلاص ما نسمع كمل. مش انت حزام امني على عيننا ورؤوسنا بدحنا سمعنا لك في بلادنا ونزل لك دحنا يا وضاح. اسمع لك واللي يمسك ولا لك يمسنا تمام. هذا اسمع الله العليا وي القيادة العليا قل لهم لو سمحتوا انا ما قاتل اهلي ما قاتل قبيله. لا ما بقاتلش اهلي. انا اقول لك انت اذا تشتي تسمعني يا بن سيف. معك. انت اسمعني اذا انت ما تشتيش تنزل وانا اوديك لما عند القيادات هذه تسمعها كلها تمام. ايوه يا اخي انا بعطيك بس اذا انت تحب الصباحه وانا اظنك كذلك واتصالك اكبر دليل. ايوه. اجمع انت الصباح الفجر مباشرة تصل مع قبائل صيح للقيادات هذه كلها. ايوه. قل لهم نشتي نلتقي بكم نحن نشتي نعرف ايش الذي يدور. خلاص. اسمع لحظة انت رجل امني؟ رجل امني انت؟ وي ما اسمعك. انت رجل امني وقف اصحابك تمام ولا لا؟ وحدد لنا يوم السبت او الاحد نجتمع في راس عمران انا وانت ويا هذول القيادة كامل. ايش لهم من مطالب في بلادنا؟ ايش لهم اي حقوق؟ يجوا يقولوا لنا حقوق كذا وكذا وكذا. دحنا عشان هزع مستثمر او غيره تيجي ان شاء الله انت عندك قدره بس تستثمر تعال اهلا وسهلا فيك. يا بن سيف هزاع وعسام هزاع لقيتكم ما تشتوا اي مستثمر يجي يتقدم لبلادنا احنا مش في عصام ولا في غير عصام. يرحل. اسمعني احنا مش في عصام ولا في غير عصام. عصام قد قال لي للبيت. أيوة. يعني مليون ريال سعودي. ايوه.
ورفضناها. قلت له اسمع يا عصام انت تعرفني اكثر من غيرك. ايوه. تجي تشتغل يا عصام نحن كلنا يدنا بيدك. ايوه. تعال استئذن من الدوله، خذ تراخيص لان الموانئ سياديه. ايوه. كلنا معك ما نضغط. خلاص احنا نشتي نبينها هذه السياسيه يا اخي. انت ارفع اصحابك دق عليهم وتواصل معهم، قلت لك يوم السبت انا بجمع القبائل جميعا. لا يا علي سيف. احترامك على عيني وراسي، اما اني رفع نقاطي انا هذا غلط. تترف لا والله ممنوع تعترضوا اي شيء. ليش معلوش تعترضوا؟ عندنا توجيهات عليا والتركي تواصل معنا اول. لا دي توجيهات علوية يا ابن عمي، تمام ولا لا؟ عاد احنا عشان نحتوي اهلنا. اسمعني. كل اهلنا يا وضح. يا علي سيف. كل القبيله وبتبكر هذه مشاكل صارت، هذه تدريب انا الصبيح انت. يا علي. بعد تنفع لا ينفع، لا تنفع لا انت ولا عسام هزع هذا الجندي بعد تنفعه، لا عسام هزع ينفعني. طيب اذا كان هذا الكلام حقك ونحن واثقين لك يا اخوي. ايوه. طيب بالله عليك الان الكلام لازم توجهه لمن؟ منها؟ مش لازم توجهه انت الان للمقاول هذا كله. لكل الدوله من الدولة موجودة. اسمع من اقول لك. لا انا عشتي اعرف الدولة هذه، عشتي اواجه اتكلم معاها باسمي انا، مالي من عصام هزع، واشتي ثروة بلادي انا، تمام ولا لا؟ مينا فالعارة شغال لكم كم سنين؟ 8 سنوات معانا عمره، معانا كل شيء، صلحتوا خطوط، صلحتوا هذا. اسمعني يا علي سيف. صلحتوا اي حاجه. قالوا اقربوا للحق، لكم دولة وعلى عيني وراسي، اما تجوا تطلطقوا علينا الدولة دي احنا ما نعترف بكم دولة. اسمع يا علي سيف. ايوه. بالنسبة لميناء راس العارة. ايوه. كلمناهم قدوين وما زلت الى اليوم اكلمهم. ايوه. ليش ما تتحركوا عند التركي وتلغوا اي حاجه اسمها نسب؟ واحد. ايوه. ثانيا من حقكم تعرفوا فين الاموال. ايوه. لان الناس الان وضع يسلم 50%. ايوه. لو انا اشتيك تقع عاقل وهذا عاقل، انا عاقل. شوفني والله العظيم احتوي كلا الان من المحاوله من العركه من كل بلاد سارين مع الكعلولي مع الكل بيطقوها. يا علي سيف. اسمع بس انا احتويت مشاكل يا وضاح، انا احبك واحب اهلي كلهم. اسمع يا علي. وانا اشكرك على هذا الموقف يا اخوي. تمام. بس انا اقول لك من باب يعني لو في احترام وفي تقدير، تمام ولا لا؟ قول لاصحابك ما لا توقفوا، خلوا وضحوا هذا مسموع عصام هزة، خلوا يشتغل. يا اخي كيف خليه وجعت فوق الناس كلهم؟ من هو؟ انا عبد هزة. على يدك جبل القادة، انا ما اعرف عيدروس ولا اعرف احد، انا انسان مالك اسمعني، مالك من عيدروس ومالك من الغير. هي اجمع انت قيادات الصباحه. ايوه. وشوف ايش موقفه. ما اقول لك اخر اجتماع قبل 10 ايام اتصل انا بعبد الغني الان، قايد يا عبد الغني، تمام ولا لا؟ محمود صايل انا اشوف الذي فرعت الخط وانا اللي قطعت الخط، انا اقول لك صراحه يا وضح. وجاني محمود صايل قال لي في وجهي يا غبري، تمام، في وجهي قال لي انا بتفاهم مع القياده واجمع وضح واجمع الكل، بالتحايل على معساكر حقك وطلع دقوا لي على وضح واعكروا ما يدقوا عليك. وارسلت لي محمد علي فيصل تراه جاري، تمام، من عندك حركتوه، ويعني تدوروا لنا مشاكل لقاسم شورن السادم بناتنا البين. انتم انا احذركم القياده تبغوا بناتنا البين القيا الحكومه، برجع انا بزل الهي وبقدر كيف ارحل بهم وكيف اطلعهم من هنا، بس نقول عيب، نقول عيب اهلنا يحتاجني واحتاجه. هي اسمعني. اذا انت تحترم اهلك. ايوه. انا بخلي الان حسن الاخضر يتصل بك. خلاص خليه يتصل بي وارفع وطلع في وجهي نتقابل على وجهك. اسمع. الدولة هذه احنا نطالبها بمستحقات، ما لنا من عصام هزاع، ابو عصام هزاع ما نشتي. اسمعني. فوقنا في الميناء دي احنا القبائل الذي تخصنا. اما عصام هزاع ما اشتي ثروة بلادي، مش روحوها يافع يا وضاح، يعمروا بها يافع والضالع وذهنا مصنع من الجوع. عيب عليكم انتم قيادة ترفعوا رؤوسنا، ما كنتم القائد محمود وحياة ابوك اللي كانوا قياده للصبيعه واصبها الراسي. اما يا علي سيف اسمع الله. اسمع الله. انتم ما ترتوا بنا رجال. اسمعني. الان بنوجد ضدكم في انك الاول كم ضدنا الان؟ كلكم واحد شغل واحد يصلح
كلكم ضدنا الآن. ما حد ضدك. خلاص هذا عصام هداع يقول امشوا اشتغلوا وانتم ليش يقول لك اشتغل يا عريس؟ يكون المشاكل انتم تتحملوا اي مسؤوليه القيادة. يا عريس اسمع، هي بالله عليكم بصفته من عصام عبده هداع يقول لكم اشتغلوا؟ منه؟ هيك ابن عمي صبيح ابن عمي زي له ابن عمك. إذا عصام ابن عمك يا عريس عنده ابن عمي. اسمع هي واحد باكف معه انا على الحق يا عريس. يصلح لي بلاد شو يصلح لي بلادي شو يصلح. اسمع يا عريس. اسمع الله يحفظك. يدرس الزبيدي مالي من علي عبد الله صالح ولا افتعر دولة بركعها انا بجيب. يا عريس صبروا عليك يا وضح ولا قلبوا بك بأي شيء انا لك. انا السند حقك عليك الصبر. اسمع ما لو يا علي اسمع الله يحفظك. انا اقول لك هذا يحفظك يا وضاح. انا اقول لك بمحبه من ضحيه واحترام. انا ما شو ما جلس معك وما اعرفك اعرف هي ابوك. كنا انا واخوان حبايب تمام ولا لا؟ قلت لك اللي تشتي ولك اوامر تنفذ. اما تجي تعطلوا المينا حقنا مش حق عصام هزاع. عصام هزاع فرد من جزء اي فرد من الصبيحه ولا لافكار اي حد. يا عريس تشتوا معنا تمشوا القيادات تستنوا على المينا يا عريس تقوموا معنا القياده الصبيحه ولا بنقوم انت الان يا عريس اسمع انت الان لما تمشي بهذه الطريقه وتصلح مينا. ايوه بكره بعد بكره واحد معه 200 300 مدرس يصلح مينا والثالث مينا. ايوه لكن لما نقول لكم خرجوا اذن من الدوله مينا واحد خلاص. تعال قلت لك على يدك وخرج لي تراخيص. لا هو صاحبكم يتابع الدوله. انا شغال وانت خرج لي تراخيص على خلي وضح مدري هذا تقولوا انه تبع طارق او تبع اي حزب. خلوا لنا نسجل لكم كتابيا وعهود الله فوق عليكم الصبيحه ان ما في اي خيانه حقنا الصبيحه وطلب. يا علي سيف الله يقوى عليك. حقنا الدولة الجنوب نشتيها. كل شيء لنا لكم دهنا اللي بننزلكم. اسمعني اطلع وننزل بيد الله عز وجل. لا والله بيد عز الله وجل. ولو قامت ثورة عليكم ابن الصبيحه اللي ضحوا بالشهداء حقهم. تمام ولا غيره. قد قدمت ابوي انا شهيد. لا عدت زي الله يرحمه يسكن القبر. هذا وقت الصبيحه لو يسوى الجزمه حق القبر حقه. لا تذكروه. اسمع يا علي تذكروا القياده كلكم من عصراني لا وضح لا عمر تعالى مسلم الجني كل ما يفدوا الجزمه حقه لا القبر حقه فدوبهم لهم زيه. هو الله يرحمه وربنا يحفظك يا اخوي. اسمعني اقول له عنانك امه يوم القياده هذول الفتالين يجوا يفدوها من القبور. الذي رجال عاشوا للمخانث السرق عاشوا فوق الارض السرق. اما الشهداء والاحرار دفنوا تحت الارض. ذهن اهلك نمشي. يا اخي انت الان تكرر كلام نحن اهلك انا لازم اقول لك انتم اهلي لازم تحترموني. انت تحترمني خلي المينا تمشي يا اخي. ليش ما تحترمون احنا اذا احنا اهلكم يا علي وتابع احنا اهلكم صبيح معلش اذا نحن اهلكم صبيحه صدق. ايوه ليش ما تحترمون احنا؟ اللي احترمك على عيني وراسي. ما تحترمون احنا لما اسمع لازم محمود سايل تمام ولا لا؟ لازم عبد الغني لازم هذا قالوا لي يا اخي عبد الوضاح بلطجي كل قال ايوه عندك هو العساكر حقه. حمدي بنفسه يقول لي شمشوا معاكم ثاني ولا بحرك لكم لواء وطارقوا صولي كده يتحدوا الدوله بالدوله. اما الصباح على حد ركعهن. سامع؟ يا علي كلنا صباح عن صبيحي اللي يعطيك القياده هذا فضل حسن اليافعي تمام ولا لا؟ اللي اسمع قول له توجه على الصباح. اسمع لي وليش ما تقولوا على حمد الربيعي يا ابني قطع عاد بن يفوز والمقاول حجي قاعدين يدافعوكم الجاوبه. ليش ما تقول ذا الكلام؟ من الذي يمشي عصام مش محمد سالم الربيعي المراد؟ انا السياسه هذا ما تدخل لي بها. انا قصدي مين الصبايحي تشتغل ان شاء الله يجيني امريكي يشغلها. يا اخي المينا في امريكا يقول يا علي اسمع يا علي مينا يجي له
تجي أنت توضح بنفسك تشغل الميناء. تعال ودهنا سند اسمع يا علي سيف، وركع الدولة هي بتوقع لك بان إنك والدي هناك يا علي سيف كل الدول تعال لك الوضع. شوف الوضع، تجي وتدور مشاكل يا وضح، أنا أحملك كل المسؤولية. أنا الذي أحملك المسؤولية يا علي سيف. خلاص كل أنا الذي أحملك المسؤولية. أنت عندي كل الأفراد حقك يرحلوا كلها عندي عم بس صبيها تمام ولا لا؟ تعال شغل الموانئ حقها، ما تجالس 6 4 بيافع على ما يسيروا. اصحى يا وضح، ماشي بنرجع نتصافى يا علي سيف. علي سيف انا بقول لك اسمع علي سيف، مشرفه الى ما احترم لابوك للقبر انني لحرك القبائل الان اسمع من معدين عمره. يا علي سيف بس وانت تمشي مع طريق ثاني اهلا وسهلا. اسمعني من عندك ومن عندي. اسمع انا وانتم. اسمع يا علي سيف. لا اسمع يا اخوي، قلت لك يا اخي خلي معتم هزع. مالي تعال استثمر عنه. تعال ندي حق الصباح واستثمر عنه. يا علي سيف. يا علي سيف اسمع انت ومية تستثمروا ميناء صدق ايش فيها؟ ايوه هذه الطريقه. شوف مثل الطريقه. اسمعني ما اسمعني. دهنا له سند. اسمعني. ايوه ستدعم. ما اسمع الكلام يا علي. واحد عنده مال ويشغل في مصلحيتك يا علي سيف. اذا كنت احنا الجيش لا تحاول معي. هذا لا احاول معك ولا انا ملزم ارضيك ولا انت ملزم تقنعني. الا بقنع. انا اقول لك ان اذا كانوا صادقين هناك عبد رب المحوري نائب وزير وين عندي هذا مؤهل الصبيحه تنازل بالوظيفه لكم والزراعه تركوا القياده حقنا الجديد، لكن هذا قاعد من اول يشوف مصلحته له ولا منع. فتح البلاد حقه حتى شرى لنا الارض والاستعمار. اسمع اقول لك حاجه ما تتبلطجوا علينا. ده هنا عيال صوب، ده هنا كبار الصبيحه بندوس على اكبر كبير. وده هنا علي سيف في احترامات بيننا البين ولا بنتنايق بناتنا البين نصبيها. علي سيف اسمع يا اخوي. لا اول حاجه احنا ما نحصل تعليمات. ماسك نقطه بيوقفوا العساكر حقك نقطه بعدوش على فمه. انا اقول لك اسمع علي سيف عليها تعال قلت لك على يدك انت مع القياده كامل. اسمعني ما تسمعني يا علي سيف. ليش ما يوقع على الصبيحه اللي على اعتماد حقه ولا ايش تحكم مني ولا ايش ملايين تدفع له؟ دفعنا عند حينا بهم وانتم ساكنين القياده حقنا يا سرق كلهم. يا علي سيف القياده بتتفاشلوا وانا بروح للقبائل فوقكم الى مشهد ثاني. تعال قلت لك حاول انت ولا انت تسمع والله تقدر تصايح لك هكذا. انت انا صايح لك انا صار دمي لانكم تدوروا مشاكل بين. لانك ما تفهم. لو تفهم ما تفهم الكلام. اول حاجه التوجيهات الذي قالوا لنا وقفوا العمل خلاص اللي وجهها. اسمع الكلام. من قبل محافظ رحيق الصبيحي هي تركي مخادم عرب كله وتركي كنت تطلع شوف يعني كله انت يا علي اعمال لك ولا اللي بالقياده الكذابين. انا فداك القياده راحوا واللي في المساجن الرجال الصح. لا تركب لي قياده هذول ذهنا ندير. انت ابتعد من طريقنا وخلي تركي يجي يمنع، خلي عيدروس الزبيدي يجي يمنع، خلي هذا مسلم يجي يمنع فضل حسن وذهنا له. انت خليك تفرج، انت اذا تحترمنا واهلك تفرج على الميدان. علي سيف تفرج انت على الميدان بروك الرجاله تفرج. خلي عندنا الويات اللي يقرروا على الميدان تتبنى كلهم اخرجوا وتعالوا انتم رجال. يا علي سيف اسمع يا اخوي. انت انتظر انت الفجر وانا اجيب لك محمود صايم. ايوه واجيب لك مثلث ضيف. ايوه تمام يا اخوي. ايوه وش تسمع منهم؟ انا نزعت ما اعتبره عندي قيادي. يعني الذي بس يقول لك اشتغل يا علي سيف. راسل لي وخاطيني رقم يدرس الزبيدي كله يرد علي وانا اتفاهم مع القياده هناك الكبرى. ما تفهم لك ما تفهم البودر عاد الله عنص بناشره. لا عنص بناشره يا وضح ومدرسين تكلم عن القياده بس نحترم نقول اهلنا ما نبغى ندعسهم ولا ما نكلفن
واجهنا الحوثي بالآلية حقنا وبنواجه الدولة بمالية حقنا ومعدلات، مقتنيين من أي إنسان يدعمنا، والمينا بتفتتح بذو الوجه واللي بغيره. تمام؟ برجع على أي واحد عنده قوة يدعمنا الصبايح يرحب، حتى أمريكي يجيني. حتى أمريكي يجيني، أما دولة ما دولة ما فيش دولة، دحنا الدولة الصبايحة من بسنا. دحنا قبائل الصبايحة 25 قبيلة دحنا الدولة. تمام ولا لا؟ دحنا الدولة. أنا أقول لك اسحب العساكر حقك وذول القيادة اللي معترضين قول لهم يا أهلي أنا ما قاتل بين القبائل، تعالوا معي وأنا من جيزكم. وتعال على هذا الكلام يا علي سيف. حرام وطلاق ما يجري عليك جري علي. تعال معزز مكرم بحماية مش بحماية العسكر حقك، وأي واحد يمسك قطر مي لم تسقط دم في وجهه يمشي بتقبل حالك نمم حتى عبد ربه منوش يعترضك شانك همه أنا هذا كلام رجوله. لو تشتغل أما مخززين معانا عصام بجول وأنت بجول، تعالوا كل القيادة ووقفونا ونشان نتحاور معاكم نشتي مطالبنا دحنا إن شاء الله. علي سيف ونشتي حقوقنا حقوق المواطن. علي سيف القيادة اللي تقول عليها قيادة تجتمع. أيوه أقول لك للمرة الألف، أقول لك اجتمعت معه في بيت المحافظ. أنا أجتمع به عن القيادة هذوله واشتي أنا أتكلم ماشي تخصصوا داخل. أيوه اسمع أنا مبرد صافي في البرحة شلقي اسمع هذه دول اللي تسددني بهن شلقي معهم هذا كذا زي ما القي معك في الجوال مالي منه هذا مسموع العسام ما اسمع يا علي سيف. ها أنت قلت كلمة حلوة. ايوه انت قلت تشيل القياده مشان انت تتكلم والله. القياده ايوه عندهم قوه. اسمعني انزقوا عشان هجع يروح يا اخي. يا علي سيف ها صل على النبي. الله صلى وسلم بارك عليه. من حقك هذا الكلام هو الصح. خلاص اما ليش انا اقول لك يا علي ها يا علي قول اسمعني استهدي بالله. استهدي بالله محمد رسول الله. لا اخوت ماني مستهدي الله فاككم معنا فوق الجماعه حقك اللي روحت لي عريان هنا مين معاري اكل بعد ما قدم عدني من هنا قلت لهم يا اهلي اعطوني اياهي اعطوني اياها خلونا نتواصل مع القائد حقهم وبعدين نتفاهم. اسمع يا علي سيف. ها المره الاولى ها اجوا القبائل واجوا يتوسطوا وقالوا خلوا القواطر تمشي. ايوه وقلنا لهم يا اخواني مشان تعرفوا ان احنا بنصدر الحد مش مشكله. لكن ايش بعدها؟ خلوهم يجلسوا ويتفقوا. ايوه اتفقوا كل حاجه وفي الاخير يجي يقول لك يا اخي انا ما اقدر اتفقوا الخط. اي انا اللي قاطع الخط من نفسي معك واتكلم وسال المرافق حق محمد علي فيصل انا علي سيف. تمام ولا لا؟ انا اللي قاطع الخط وقفت المنظمه واجاني محمود صايل قال لي في وجهي روح والمشاكل كلها محلول يا ابني. تمام ولا انا ترجع اروع واقطعني ما تمام ما دام انت خلي مقواطر تعشق عندك. تمام يا علي سيف تمام قاجة محمود صايل واعطيته. لكن اليوم لما تتفاهم مع عساكر حقك بشاء الله انني باسال عليك عمران انا والصبيحه جميع القبائل خلوها نقتلوا مننا نتابع للحوثي 500 نفر بنتابع للانتقالي 300 نفر لقوا له الشمشي ثاني. اما شيء وكلنا على المينا حقنا اهلا وسهلا يا اخي. قلت لك اي مستثمر معاكم يجي ونشتي حقوقنا القبائل احنا نشتي مينا تشتغل بس مع يا اخي منو منعك تعالوا تعرف مين وعلي سيف. ها وعلي سيف بكره يتقاتلوا بينهم من بين القبائل هذه. منهم على الدخل المياه وعلى النسب. منهم القبائل. ضبطوا الامور وخلوها تكون رسميه. ها ايش الذي يضركم؟ لا اوقف ولا اوقف. انا لما توقفني الدوله تجي تعترضني وتوقع لي الدوله هي. اما انا اسرع كارد مواطن لما يبي يسرع كارد عدم فنادق هنا على الكشف على الملعب. الدولة تجي على الملعب هنا نتفاهم انا وياهي. يا علي سيف ما تخرج الا توقع لي وراقي كان يسرع قال لك قاسات ودفعنا البيات. ها اقول لك يا ابن عمي ها صاحبنا رفض. مالك منه يا اخي صاحبك كان روح وقع لي اوراق على وجهك على وجهك تتخرج مورك وضح روح عندي لاهلك انت تحب اهلك نصبح روح وقع انا مورك. مش انا النبي وقع يا علي سيف وقع النبي. ايش دور
يا علي سيف عليكم اسحب يا فوضى يحكموكم ذهن الدولة وذهن عدم بندخلوا بنرفض يا علي سيف. اسمع يا اخوي، ارجع اسمع يا اخوي، اسمع مني كفلا معي بتشيش المعروض انا لا اسمع لا اسمع انت يا علي سيف. اللهم اشهد اللهم اشهد اللهم اشهد على وجهك تمام. ولا تقول لك يبتزوا في الوية بتجي غيرك يجود نتفاهم معاهم. أما أنت تطرح كود فتاك يا وضح ابتعد خيرة الله عليك. الله يرحمني والدك لما القبر ابتعد من هذه القضية. أنت إذا مني قل أنا أفتش من مواني ما تكلف علي يتكلفوا عن المحافظين يجونا لو سمح يا علي سيف أنا أتكلم معك باحترام وتعرف انت تتكلم معنا باحترام ونحن نتحملك من الاول وانت يعرف بس تغلط علينا. خلاص انا لا غلط عليك. لا انا لا يحبك تسمعني، لا يحبك اني نافعي ولا يحبك اني ضالعي، ايوه ولا يحبك اني حتى صبيحي. خلاص انا احترم اهلي واعرف ايش مصلحتهم يا علي شيخ. خلاص مصلحتي اتحداك انا اتحداك تجيب عصام خلي عصام يجي يواجهني امام القضاء. انا يا اخي هذا الانسان اسمع مني اجا مهزعها بالي بياس وقال لي يشتغل مينا الاخر الصبيعه ما عشتش اي حاجه اخرجوا امي برا باطير بدقي مصر. الله العظيم انك كذاب. بيني وكاتب مسؤول كذاب يا اخي سجلت الديون حتى تاكل وتقول من امام القياده تدخل معي بكاتب منه. يا علي سيف يا علي سيف ما عليك انت خليك يا علي سيف. بعد العمر هذا مش اسمعنا يا علي سيف. خليك شغل الميناء اسمع خليك عصام عبده الداعي يتكلم اللي معاه مكاتبه خذ معاه 100 نفر. ايوه ولا اغلق انت تقول انا اليوم كاتبه. منو؟ اول حاجه سدوا على هذا الشيء. احنا مسدودين مراتنا البين. انا الشيء مسدودين يا علي سيف. انا موضح الله اسمع مني انا مسدودين انا وهو عصام هو سمن فيه عسل وانت تخاونه اهلا وسهلا سمن فيه عسل تدور مشاكل من عندك. اسمع لي فهمت يا علي سيف. انا اشتيك تفهم حاجه بس. انا فاهم الحاجه مثلها. لا والله انك مش فاهم. انك هكذا تشوفك على نياتك لا قدام. انت على نياتك تمشي تخدم الصبيحه. ايوه هذا صح. انا انت مش داري جدو. اسمع مني تقول لك مش تقول دحين اسم هزع اعطاني بياس ولا شيء. قسما بالله العظيم على حياتي ومالي وعيالي انني ما اتكلم الصح ما غير 200,000 من علي محمد طه مخبري طلبتي صاحبنا خليت ابي توائر تمام انني فكت وتعال قدر كم مديون انا اللي لما قاوته واللي لما بقالت كلموني هنا تشتغل لنا وانتم تحاربون اهلنا ما عاد عيش على الارض. يا علي سيف اقول لك عيب عليك ما حد حارب اهله. خلاص يا اخي لو في احترام وتقدير قلت لك يجوا القيادات يجوا انت كنت العساكر بس لا تقول قيادات بتجي اليوم بيجي اليوم بيجوا اليوم ودعوا عصام يجوا اليوم وانا مستدر لها انا والقبائل بلاقي لك خرم عميري تبعين وليش عاد الان خلاهم تشتغلوا مشان تحصل فوضى ما يتم اللقاء. ولا عليك خليها الفوضى لنا دحنا خليها لنا الفوضى. لا بقعش فوضى ولا حاجه يا علي سيف. خلوكم يا علي سيف الان تقولون احنا بنجيش بنروح الدوله هذه لما روح عن بلدكم معكم ابو عدوان زي ما تهدد ابو زرع المحرر وروحت مع عربة تعرض حوط بروح كم حقها عندنا بروح كذا مرجاله احنا بس نقول احترام هي لنا ما نبغى لك سرعان بروح خلي تجيني من قلب الدولة هذا خليه تجي يا اخي. انا رفيت تعالوا بنسلم الله يعطيكم العافية يا شباب يعطيكم العافية. والله مهزلة كل واحد يبي له دولة لحاله وكل واحد يعني ما حد معترف لا بقيادات دولة ولا حد معترف بقانون ولا حد ناوي يصلح قانون أصلا.
بصراحة هذه يعني هذه الأمور، هذه المكالمة والله عار على هؤلاء يعني إذا لم يكن هناك ضبط مثل هذه الأمور صراحة وش من جنوبه يجي صراحة والله إنها فضيحة يا شباب، أنا أقول لكم الصدق والله فضيحة، لكن يعني ربكم كريم.